الا شفتوا هاد الماده بلا شك تكونوا عرفتوها، غراء الخشب او كولا او لصاق الخشب، لها عده استعمالات، ولكن اليوم في الفيديو غنصنعوا بها الوان الاكريليك باضافه المركز اللوني او الملون للصباغه. السؤال اللي مطروح، واش ممكن بهذه الكولا نصنعوا صباغه اكريليك احترافيه قويه اقوى من الصباغه الجاهزه التي تباع في المحلات؟ الجواب في الفيديو، تابعوا معي. كيف تصنع الوان الاكريليك في المنزل او في البيت باقل تكلفه او باقل ثمن. تكلمنا في الحلقات السابقه على هذه الماده اللي هي الكولا غريفي، ومدى تاثيرها في صناعه الوان الاكريليك ومدى قوتها، وشفتوا كيفاش كتنافس بهذه الماده صباغه الاكريليك الجاهزه. اليوم عندي لكم مفاجاه، غراء الخشب او كولا للخشب او لصقه للخشب كيستعملوها اصحاب الخشب في تلحيم وتنسيق مواد الخشبيه. وان شاء الله في هذه الحلقه غادي نشوفوا كيفاش ممكن تصنعوا الوان الاكريليك بهذه الماده والملون، وغنشوفوا كذلك كيفاش هذه الماده كتلعب دور قوي في اظهار الوان الاكريليك وتقويه الوان الاكريليك، بل الافضل على الاطلاق. نعم، الافضل على الاطلاق، لان فيها مواد لا توجد في غيرها، لا توجد لا في كولا غريفي ولا في الصباغه البلاستيكيه ولا في الملون، لذلك هي الافضل على الاطلاق. وهذه هي مفاجاه هذه الحلقه. وهذه الماده كتواجد في جميع الدول العربيه ولها احجام مختلفه، 5 كيلو 10 كيلو الى ما فوق ذلك، بنفس الاسم غراء او لصاق للخشب. غنديروا اطلاله على هذه الماده ونتعرفوا عليها اكثر. شوفوا معي الفيديو. بالنسبه لمكونات هذا الغراء، لصاق فقط بدون لامع او بدون ماده بلاستيكيه اللي كتواجد في انواع الصباغات المائيه. غادي تشوفوا الان من الداخل الماده والخاصيه اللي فيها، وإلا لاحظتوا الماده كتشبه كثيرا الكولا غريفي، ولكن الاختلاف فين كاين؟ هنا كاين الماده اللاصقه فقط في هذا الغراء، لان القوه ديال هذه الماده كاينه في هذا اللصاق اللي كيدعم الصباغه وكيعطيها القوه. وكاع الناس اللي كيتشكوا من قوه الصباغه انها ما كتلصقش في الحائط او في الكنفاس او في الخشب، هو هذا اللصاق بالقوه ديالو وبالفعاليه ديالو. الان غادي نحاولوا نديروا التجربه. غنصبوا ملاعق في كل كاس، جبت هنا كاس وصحنين كيف ما كتشوفوا. غندير كميه من الماده في الكاس الاول وفي الصحن الثاني وفي الصحن الثالث. الكميه تختلف على حساب داكشي اللي بغيتو، نقدر نزيد نقدر نقص على حساب الطلب. هنا غادي نشوفوا قوه هاد الماده مني غتتفاعل مع الملون وكيفاش ما غتاثرش بالملون. تقريبا راه نفس المواد اللي صبينا في الكاس وفي الصحون. نحاولوا دائما نحددوا الكميه اللي غادي نخدموا بها. الان غنجيبوا الملون الاخضر، ولاحظوا الملون فقط غنصبوا كميه، وحاولوا تلاحظوا حتى الكميه اللي صبيت في الملون. شوفوا الان العمليه وشوفوا مدى تاثير الملون في ماده الغراء. ما كاينش تاثير تماما، كيبقى الملون على الدرجه اللي فيها. لاحظوا، وهذا هو سر نقطه قوه هذه الماده، لانها ما كتغيرش تماما بالمضيفات وكتبقى شاده وقويه. الدور ديالها في الصباغه انها كتعطيها دعامه وكتولي لاصقه قويه ملي كنديروها في الكنفاس او في الخشب او في الحائط. باش نتاكدوا الان غنديروا التجربه، نضيفوا صباغه الكاوتشو البلاستيكيه وغادي تشوفوا كيفاش غتغير صباغه الكاوتشو درجه اللون الاخضر في الغراء. لاحظوا، غندير تقريبا 3 تجارب. التجربه الاولى غتشوفوها في اللون الاخضر، لاحظوا كيفاش غيتغير اللون. ما غاديش نكثر من الصباغه، لاحظوا كيفاش تغير اللون الان. انا عطيت هنا تجربه فقط. ممكن لكم تضيفوا صباغه الكاوتشو الى احتاجتوها مثلا في تغيير اللون او اضافه بغيتوها مثلا، وانا ما ننصحكمش تضيفوا صباغه الكاوتشو وتخلوا دائما هاد الكولا وهاد الغراء مع الملون. التجربه لا بد منها. شوفوا التجربه الان، شوفوا درجه اللون الاخضر، درجه الملون تماما
الملون اللي درناه ضفنا على الغراء بقى في الدرجه ديالو تماما. ضافت ليه الدعامه والقوه ديال الكولا. نديرو التجربه باللون الاحمر. نجيب القرعه ديال الملون ولاحظوا نفتحها الان ونكب واحد الكميه تقريبا راه نفس الكميه اللي كبيت في اللون الاخضر. غندير الكميه الان وندمج اللونين او ندمج اللون مع الكولا. لاحظوا العمليه ديال التجانس وشوفوا التاثير ديال الملون على ماده الغراء. ما كاينش تاثير تماما 0%. كتبقى الدرجه ديال الملون هي مع دعامه الكولا او الغراء للملون. بالتالي كنحصلوا على لون اكريليك رائع لاصق قوي. والتجربه خير برهان كيف ما والفتكم احبابي. لاحظوا الان اللون، جبنا ماده الخشب غادي نحاولوا نلونوا فيها. شوفوا القوه ديال اللون، لاحظوا كيفاش كيبان اللون والدقه ديال اللون. نديروا الان اللون الازرق على الكميه اللي صبينا في الكاس. ولاحظوا درجه اللون الازرق اللي كبيت هنا كميه كثيره لان حتى الكولا درتها بكميه كثيره. المهم حنا تجربتنا هي تاثير الملون على الكولا وعلى الغراء. ما كاينش تاثير تماما. كنحاول ندمج مزيان ما بين الملون وما بين الغراء ديالي. لاحظوا درجه اللون البنفسجي، عفوا هذا اللون البنفسجي. لاحظوا القوه ديالو والدقه واللمعان ديال اللون مع الغراء. ما كاينش تغيير تماما. كتبقى درجه اللون هي كالملون كما قلت. غنضيف الان تجربه ديال الصباغه على نفس الكميه اللي درت. صباغه الكاوتشو الفينيليك اللي كنستعمل في التركيبه ديال الكولا غريفي. ولاحظوا كيفاش غتاثر الصباغه الان في الاضافه على الكولا والملون. لاحظوا اللون كيفاش غيبدا يتغير تدريجيا. لاحظوا التغيير ديال اللون. وكل ما صبيت كميه من اللون الابيض كنغير درجه اللون. وغتلاحظوا هذا الشيء الان لما غنضيف واحد الكميه ديال صباغه الفينيليك الكاوتشو البلاستيكيه وشوفوا درجه اللون كيفاش كتغير. لاحظوا الكميه اللي صبيت باش نبين لكم بان هاد الماده خاصها تدمج مع الملون فقط. لاحظوا التغير ديال الدرجه ديال اللون. وهذا ما لا نريده في هذه العمليه ديال الخلط ما بين الملون والغراء او الكولا. كيف ما شفتوا الان تاكدتوا بانفسكم بان مكونين كيديروا صباغه اكريليك رائعه نقدروا نعتمدوا عليها في الرسم وفي الاعمال اليدويه. شفتوا احبابي كيفاش صنعنا الوان الاكريليك بمكونين لصاق او كولا ديال الخشب مع الملون. وشفتوا القوه ديال الصباغه وشفتوا التجربه اللي درنا على الكنفاس وشفتوا التاثير ديال الملون على الكولا. يعني ما كاينش شي تاثير تماما بعكس مني ضفنا الكاوتشو او صباغه الكاوتشو كيفاش تاثرت الصباغه. نتمنى من الله تكونوا استوعبتوا الدرس وعرفتوا قيمه هاد الكولا وهاد الغراء ديال الخشب وغتستعملوه ان شاء الله وتوفروا فلوسكم وترسموا بكل حريه. ما تنساوش الاشتراك في القناه والضغط على زر لايك. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.